لازم نلعب ونتبسط عشان الاطفال اهم حاجه ان هم يلعبوا ويتبسطوا. طب هو ايه موضوع اليوم البنفسجي ده يا اراجوز؟ اليوم البنفسجي ده يوم معمول مرة واحدة في السنة عشان نجمع كل الأطفال اللي عندهم مرض سوا عشان يتجمعوا مع بعض ويقعدوا يلعبوا ويتعرفوا على بعض. ايه ده، يعني احنا زينا زي بقية العيال؟ طبعا زي بقية العيال. ممكن نلعب ونزقطط؟ ممكن نلعب ونزقطط. ممكن نلون ونسرح؟ ممكن نلعب ونرسم. مين عايز يعمل حاجة تانية النهاردة؟ مين عايز يلعب مزيكا؟ وانا كمان عايزة العب مزيكا، انا بحب المزيكا. هنلعب بعض الأراجوز بالمزيكا. مين اتبسط في التلوين؟ انت يا أراجوز بتعرف تلون؟ انا بعرف بس انتوا انا عايزة الون، انا عايزة الون. معانا. ايه ده، طب فين الالوان؟ طب قولوا كده انتوا لونتوا ايه؟ يعني اروح ادخل اشوفها؟ ادي كرسي اهو. هي مش هتقعد. يلا نور. مين عايز يسأل حاجة للأراجوز؟